السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا. ما شاء الله، كما نقول لك اليوم زيارة تاع اليوم شكون la famille رحموني، ما شاء الله ما شاء الله. منين جاو؟ من ليفربول. ليفربول شحال فيها؟ 300 كيلو، واحد 300 كيلو حبطوا من ليفربول حتى لندن باش يديروا ماساج وحجامه ويجي يزورونا، حاجة extraordinaire. وتانيك ما تنساش خونا حسين، خونا حسين هذايا c'est les anciens joueurs تاع الوامر والحراش. الله كيما نقول لك الله يبارك، كيما نقول لك c'est une belle référence. حنا نبدا مع خونا جمال. السلام عليكم خونا جمال، مرحبا بك. خونا زيان، هذا زيان هذايا حنا معنا في الاولكان رود، معنا في شهر رمضان، في كيما نقول لك في الطياب وكلش. انسان طيب ما شاء الله، وليد الشلف، وليد فاميليا، ما شاء الله ما شاء الله. بصح نبدا معنا خونا جمال. خونا جمال 300 كيلومتر، خليت les matchs، خليت فرنسا، الارجنتين، خليت البرتغال، خليت la Coupe du monde، بنتي، خليت بنتك باش تجي لهنا الحجامة والماساج. عطيني كلمة ولا زوج avant après. انا قبل من الحجامة ça fait plaisir جيت نتوما رجال الزينين، كي انت كي رابح كي خويا زيان الملاقاه الاولى، وزيد الحجامة ما شاء الله وراني نحس روحي bien، وزيد surtout l'accueil والحاجة اللي خرج قصات انا مع الناس اللي جازوا قبلنا، كانوا بزاف ناس جازوا قبلنا، كل واحد بيخرج نسقسيه كيفاش راك تحس كيفاش الحاجة شتا ثاني l'hygiène والحاجة تسمى النظافة. والحاجة لازم تكون في هذه الحوايج، لازم تكون l'hygiène. l'hygiène هي الصح ما شاء الله، دعوه نقية بعمر زاهي تولي حتى تما. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خونا حسين، انت tu es un sportif، الله يبارك، حياتك كاع وانت football. دوكا الحجامة والماساج وكلش، كيفاش ال corps تاعك répond عليها؟ والله ال corps تاعي répond très très bien. c'est la première fois اللي درتها و راني I'm amazed، شغل حاجة c'est vraiment ما شاء الله. ما شاء الله. والله العظيم. وكاين le conseil اللي تعطيه لخاوتنا les joueurs، كيما نتوما عندكم صفحة شابه تاع les anciens joueurs؟ انا نقول واش تقولوا لهم؟ نقول لهم انا les ex-joueurs ولا كش واحد حبس la carrière عنده des injuries، شغل des blessures قدم ولا، والله ما كاش قد الحجامة la vérité. ما شاء الله. ما شاء الله. واللي جابتهم طريق لندن مرحبا بهم. مرحبا بهم. احبابنا هنا في East London ولا في West London، اللي جابتو طريق اول كانت عند خاوتنا شاكر ورابح، مرحبا بكم any time. وفيها هنا next door ثاني المواكل، ولحقتوا بالطواجن، لحقتوا بالطعام، لحقتوا عندنا صح la totale، مرحبا بكم. ما نساوش واحد بخويا رابح ال ex senior تاع اليواسما. حنا عندنا خونا رابح هذا c'est كيما نقول لك le physiothérapeute تاع الياسما اللي اي والله اي والله. وما شاء الله خونا رابح، انت اللي تهليت لي في خويا حسين le corps تاعو en tant un joueur، وكي درتو les massages، درت بزاف les massages، الناس اللي ما لعبوش وما داروش sport، quelle est la différence؟ la différence يولي very tense، يابس. That's à part que ça، الحمد لله. تسمى bien. Pas, non, ça se voit que c'est un ex-athlète. وانت par exemple، حنا الصفحة تاعكم فيها بزاف les footballeurs، فيها بزاف les sportifs هكذا. خونا رابح، واش تعطي لهم ال conseil؟ une fois par mois massage، une fois par 6 mois، une fois par une semaine، واش تقول لهم هذوما اللي حبسوا البالون وطلقوها، تسمى ما راهمش يتهلاو في ال corps تاعهم، ولا بالك راهم يتهلاو، كيفاش يتهلاو؟ Bon، لازم يولي au moins 3 سمانات. خطره في 3 سمانات. يجي à moitié، كيما نقولوا هنا à moitié. À moitié. Service en même temps لازم يكمل يونطريني، ما يحبش directement، au moins يدير deux séances par semaine. لازم يروح. لازم. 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 ما شاء الله. خونا زيان، نتايا tu es ex، درت الحجامة، درت هكذا، كيفاش ال corps تاعك؟ est-ce que يديمونديها؟ est-ce que ماشي يديمونديها؟ est-ce que راهو كيما نقول لك توحشتها ما توحشتهاش؟ والله انا درتها شحال من مرة على كل حال. الحاجة اول نهضر الحوايج اللي لاحظتهم، انا نهضر على ال clinique هذه parce que رانا داخلها، ونهضر على جوج حوايج اللي هما very important في اي service. الحاجة الاولى هي النظافة. ما شاء الله. Hygiene c'est top class. الحاجة الثانية واللي انا تعجبني بزاف بزاف هي l'accueil، هذاك الاستقبال والحفاوه تاع الاستقبال اللي ما تصيبهاش ما بالابتسامه وبالضحك، وما شاء الله. نشكرك انت باشوش كما قلت. ما شاء الله، هذا كاع من فضل الله. لا لا، هذه وخونا ربح اللي ما ننسالوش. انا كاين عندي صاحبي جا من قاري، عمر، راك تعرفو، والله يفتح clinique على جالو بالجمعة ودار او دار feedback قد هكذا، شفتها في la page. خلى ال review. En plus مازال لحد الان يحكي عليها. ما شاء الله، قال لي والله يعطيه الصحة وبارك الله. ما شاء الله. صراحة نشكروا بزاف خونا رابح. قلنا النظافة وحفاوه الاستقبال. الحاجة اللي سالتني عليها نعاود نرجع لك نحكي لك عليها. انا نديرها، ما نديرهاش، مانيش نديرها دائما دائما، ولكن على الاقل نديرها 2 mois 3 mois ندير. mais صراحة كي توالفها c'est مليحه. مليحة. تحس كي تعود عليها تولي تحس automatiquement ال body تاعك يحتاجها. ما شاء الله. تولي ديرها. اولا هي سنه، بلا ما نديروا الحسابات ورياضة ما رياضه، هي راهي من السنه. السنه، صح. الانسان يديرها لانه هذاك الدم اللي يكون في الجسم تاع الانسان تعطي له يروح هذاك الدم اللي ماشي مليح ويتجدد في ال body تاع الانسان، وتجدد هذيك الطاقة والانسان يولي. ما شاء الله. نهضروا ثاني على la clinique La Référence. انا هضرت مع ناس ثاني، عندي بزاف صحابي في لندن، قلت للجماعة بلاني عند شاكر، قالوا لي خاطر كاين الناس عباك يكومبلينو وجعنا فلان وجعنا فلان حجامات فلان، قالوا لي عند شاكر تتبربر، شكل bébé يتبربر، قال شغل جيت تبربر، شغل تكسر ولا ما تحسش كاع. ما شاء الله. ويا صاحبي انا ما حسيت والو ما بالماساج، وهضرنا على ال massage، ال massage général، الرقبة تاعك، les épaules، les cuisses، genoux، ما شاء الله. ما شاء الله. ما جميع اللي راهو هنا around لندن مرحبا بكم. يا خويا انا واش قلت لهم؟ قلت لهم هاد la clinique pour la communauté. voilà. حنا كما نقول لك حتى طابع معيشه، ما نبنوا la piscine ما نحوسوا ما والو، حنا باش نعاونوا la communauté. اللي ماشي خدام وما عندوش مرحبا به، نديروها له باطل باطل. حنا ماشي business، ماشي business، راك فاهم. انا عييت خاطرش انا خدمت بزاف في السبيطارات، ambulance يقول، عييت انا نشوف بزاف يجوا مساكن ما عندهمش كوارط ولا يخافوا ولا ماشي enregistrés، يستنى 4 سوايع، مع الاخر تجي الفرمليه تعطي له باراسيتامول. صح، عندك حسنات. فاهم؟ وهذيك الباراسيتامول مسكين واش راح دير له؟ انا ماذا بيا يجي لهنا انا نعطي له باراسيتامول. صح. فاهم؟ ونهضر معاه بالعربية ونكوراجيه ونسقمو ويسقمني ومعرفة خير وكلش. لا لا، على بالك قلت لهم كامل welcome to لندن حجامه، booking لازم تعيطوا السبت ولا الحد. خاوتنا هذه تاعكم ماشي تاعي، تاعكم كامل. بارك الله. حسين، كلمة اخيره. كلمة اخيره، والله العظيم غير thank you very much، انا I am very happy. ما شاء الله. والله العظيم I'll definitely come back. ما شاء الله ما شاء الله. خويا زياد، كلمه. خويا، كلمة اخيرة نقول ان شاء الله هذه ال clinique تبقى وتزيد تزدهر. ان شاء الله. وتزيد ان شاء الله تفتح فروع واحدة اخرين في لندن وفي مدن واحدة اخرين. ان شاء الله. وتابعه لندن حجامة وبال brand تاع شاكر وخونا رابح. ما شاء الله. وان شاء الله هذا ال service ما يوليش غير في هذه البقعه، ما يوليش غير في اوكلاند، يولي everywhere ان شاء الله. وين تروح تصيب نفس ال service، نفس النظافة ونفس حفاوه. ما شاء الله. ما شاء الله. خونا جمال. وهذه typiquement algérien ثاني، حنا ماشي ما شاء الله. هذه باش الحفاوه تاع الجزائريين، مش لف من climat France، من رويسو، من رويسو، من الحرب، من partout، حنا كاع خاوه خاوه وكاع نترافدوا وكاع نتحابوا ان شاء الله في الخير. وانت عندك انت حاجة في قرصو le 10 août. voilà. عطينا الكلمه. Les pages، même la page تاعك ان شاء الله. حنا كاين واحد خونا مسكين، خونا مرزاق، 20 سنة في عمره، عنده داء السرطان، ربي يشافيكم ويعافيكم وربي يشافيه ويخفف عليه مسكين. رانا نعاونوا فيه ان شاء الله بلاد تاع خاوتنا كاع وبالناس كاع المحسنين باش يدير عملية جراحية في تونس ويسحق دراهم كبار. المهم كما قال لامين بن شابين يسلم عليه، حاجة ما كان صعيبة على ربي سبحانه. سبحانه. بلاد تاع ربي سبحانه نديروا كلش. يوم 10 اوت ان شاء الله عندنا match de gala في قرصو مع les anciens joueurs كاع، وجاي الحسين، جاي الناس من partout، نديروا match gala ونكونوا لمينا نصيب تاع الدراهم ان شاء الله. نروحوا نشوفوا السيد، نعطوا له الامانة تاعو، ونتلاقاو بالحباب ونشوفوا الناس. قال لكم le 10 اوت ان شاء الله في قرصو، ان شاء الله انا نكون في الجزائر، ان شاء الله ندير لهم soigneur، ماشي حجامه، ندير لهم soigneur les joueurs، نجيو نعاونوهم ما شاء الله. مالاتي كما قال لكم خويا جمال، تبعوا في la page تاعنا تاع خاوه خاوه، تبعوا في la page تاعي، plus d'informations، soit عيطوا لي، soit عيطوا لجمال، soit عيطوا لزياد، عيطوا للرباع، عيطوا لحسين. حنا كما نقول لك ما عندناش، حنا transparents، ما عندناش هذاك يخبي وهذاك يخبي. حنا واش عندي وعلى بالو حنايا ما كاش. واي فرانك تاع انسان، اي دور يتحط، باذن الله يوصل للسيد. ان شاء الله. وحنا رانا درنا الخطوة الاولى اللي قبل العيد، رانا لمينا له تقريبا 50 مليون جزائريه، وراه normalement تكفيه ثلاثة تاع les séances راه يدير فيهم في تونس. normalement راه هو وباباه ويماه راهم في تونس pour le moment. واش خاص العملية اللي راهم يقولوا ممكن تندار في سبتمبر ولا اكتوبر. حنا رانا بدينا المرحلة الثانيه، which رانا جامعين شويه، كل واحد فينا راهم الناس يحطوا عنده جمال. انا شخصيا راهم الناس حطوا عندي شويه، كاين اصحابنا، كاين حتى في فرنسا راهم يديموا. نشكروا الناس غلاسكو، خونا وليد غلاسكو ما شاء الله. خونا وليد اللي راه دار واحد البا مليحة قبل العيد ومازال يحب الان aussi. حنا ان شاء الله. احنا وهذوما الجزائريين هذو تاع تضامن ويتعاونوا. المهم يقول لك تكلف تقريبا 500 مليون، احنا نديروا واش نقدروا على الاقل نخفوا عليه، حتى وما نوصلوش هذا المبلغ ندوا يا ربي الربع او النص تاعو نخفوا على هذيك العائلة، والشفاء بيد الله سبحانه وتعالى. اي انسان يدير لوجه الله خيرك واجرك راك تصيبه في الدنيا وفي الاخرة. انا واش نقول لكم يا خاوة، جميع واحد اللي راه يسمع الصدقة جارية تقعد لكم هاك تروحوا للقبر. حاجة ما تديو معاه، يقول لك تبني وتعلي تموت وتخلي، تخلي غير الورد موراك وتضربوا والدبزه والعياط والشقلاله، مالاتك ما تخلوا والو موراكم، خلوا موراكم غير دعاوي الخير ان شاء الله، ذرية صالحه، الناس تهضر عليكم في الخير، صدقه جارية، ذرية صالحه. شوف علاش الرزق تاع ربي كي يرزق ولادك يرزق مرا حلاليه يرزقك، كي يرزق بدراري حلاليين يرزقك ربي على بالك كلش. انتم toujours ديروا الخير والخير والخير، وربي ان شاء الله يخلينا غير في الخير. ما نقص مال عبد من صدقه. ما الرزق تاع الانسان jamais ينقص من الصدقة، بالعكس يحط في الله سبحانه وتعالى البركة ويكبر ويكبر ويكبر. ان شاء الله. خونا ربح كلمة الاخيرة. يا خويا الحمد لله كي شفناكم انتم عرفنا ما نعرفكمش هكذا، ça fait plaisir انا عرفناكم، وان شاء الله نتلاقاو ونزيدو نتلاقاو ان شاء الله. وكما قلنا دار داركم ما شاء الله، هذه داركم. كلمة الاخيرة محا عليكم اجمعين، محا عليكم اجمعين من لندن حجامة. سلام سلام.